دني الزلف لو انت كنت النظن أسغربز من الموسيقى للشيخ يوسف. دونك السكين نيويد يعني الطبوع ومقارن المقامات للشرقية شرق المس قناصن المقامات لكي الأندلسيين الشعبي قناصن الطبوع ديال الكلاسيك قناصن نيمود دونك يساع 12 نيمود 12 طبوع يقدان دونك الأندلسي نسا 12 طبوع نسا الزيدان نسا الحجاز وندوبلو كيلنا نسا السيكا نسا الرصد شو ماشي رصد الذيل رصد عطينا رصد الذيل الكاردو الرصد إلى موال إلى المزموم دي سيل كيف ديون المواد مخالف كان الصرفة ديال مخالف من ذاكي بريلا الرمل ومقارن نزار جروا رم مايا رم تاع المايا غادي المحسوب يعني فلان وفلان نتا الأندلسي إلى الرمل إلى المايا الرمل كي صدير يتسالي ونقراو يتسالي المايا يتصب وني ساني زيكي داخل من المايا باسكو الماء يصب هذه اوكسيان مونشو دونك لي زيكي الماء يلعب المايا لي زاجيروس تكون تقرنص الرم تاع المايا لي مايا كي يعني دابر ليستوار فرانس سي لي زانديان كي راه لي سانتاكنا قرنص لي مايا نسبان ابري الى المغرب بالعراق اش كتني فارقين في النوفا ديال المغرب يسال الفا العراق يسال الفا ديال ايشو سدي كيني فارق نطلونت اللي فارق دايما ابري الى جاركا يسال دون ري مي فا صول لا فا لا دياز لا صول فا صول لا صول فا مي ري دو لا دياز دو ري مي صول فا مي ري دو إلى سيحلي المقارنة ديال الكلاسيك لا جام دو ماجور مقارنة ديال شرقينا الغالماس قارناس لي نهاود بالنسبة لنا نهاود باش هكا بوطون زولا باغ اكزومبل زيدان وقد الحجاز ديال الطبع زيدان ديال الأندلس قارناس زيدان ديال الشرق الماس الخليجيين قارناس الحجاز ميم ذاك ديال الجزائر صحاب المنوف قارناس المحجوز يعني قارناس المحجوز دونك كيفرق ندير لو سي كيف نفرق هذا السي نفرق السي طنوط نفرق زيدان يسا سي بيمول لا دياز الحجاز يسا سي يسارم دياز ناتورال ناتورال ابري الى السيكا دايرت ديون طبع صول لا دياز دو لا صول فا مي بيمول فا مي بيمول ري لا دياز دو ري دو فا مي بيمول ري ابري رصدكي شغل السيكا كيف لي زاجيرو قناص السيكا مزوق صافي تزوق نصرفا دياز يسال دي نوط زياده اشنو كيسال كابوطو وكيسال قصدكي يسال الكاب يسال دي نوط زياده ما كادم الشيف خدام زان شرع تخلو باغ اكزومبل يسال دي نوط زياده دي روبليك نيش ولا تبارك ديال يستخدموا هذا يسال بتصوير نوط كاين شغل زعما دينا السيكا اسبانيول طيب السيكا اسبانيول السيكا الجيريا ما خلات ماشي تاع شغل ديال نوط ابري الى الموال كي قناص لا جام دو ماجور ديال الكلاسيك سي دي نوت ناتوريل براسكو يسال دو مي فا صول لا سي لا صول فا دياز مي ري دو رمل ما لا تدريس صورة بري وكذا كيك صورة مدرسة الطباكي باغ اكزومبل الزيدان لاكليس زري لا جاميس زري لا لاكلي لا لاكام لاكلي نسات كشمو استخبار باغ اكزومبل لاكام نقال كفور دونك تبنى غفري لاكلي غفري السيكا لي صول لاكلي الصول تكماسي سي صول تو ماخذ السيكا قاسكم الصول تاع الجبل لا نوت الصول باش ديزينيو شنو تبغى تخدمو لا جاميس زري لا جاميس تنقيك لا جاميس زري
Le moual, la noter ça. Le moual, la clé dedans, la gamme dedans, c'est dedans. Donc, المزموم دا كيف المزموم دا غير اللي فرقت النفاط ديال اللي فرق دا غير اللي قال المزموم وكذا الموال كيف ولا انت لا كاميس ضدو المزموم اشو كان المزموم ما كاينش هو اللي تكمص تسودا ماشي من الموال تكمص تسدو ماجور المزموم تكمص تسودا سي دومينو ديالي يستخدم النفاط ديال ما كذا يستخدم كيما ديال هذا يستخدم الله لا نوتاكي ابري ديريكت على الصوت الفا ديال الخدمه الفا ديال الماتروا زعما يدير الخدمه ابري الا براتيك ما يدير الخدم الغريب يسا دو ري مي صول فا مي ري دو انت اللي نوتيك سا الغريب العرب يفرق لهم الفا ديال الجاركان انت تريد هذا الخدمه ديال نوتاكي الجاركان دونك ابري ما نخر شرق الماس باغ اكزومبل شرق الماس ما دينا باغ اكزومبل دينا البياتي باغ اكزومبل لان البياتي غرس المهني ما دينا البياتي شغل بالكارتون شغل يتبريزونتي السيكا الغريب رم الماء ثلاث نطبو هاكي يتبريزونتي البياتي شرق الماس ما دينا الرصد هنا غرسن الرصد يتبريزونتي اين ناس يدو مردو لا جام دو ممكن يتبريزونتي الموال المزموم جاركا الاثنين طوب هاك يتبريزونتي يتبريزونتي فانا نزمر نخدم باغ اكزومبل خدمه باغ اكزومبل كيرا لي نوت باغ اكزومبل باغ اكزومبل ثورا نفك امديا كاد نخدم الطوب هاكي ما نخدم الزيدان باغ اكزومبل الزيدان يساع 4 خميل تفضل يساع 4 كاس كي دونك اش يخدم الزيدان هذه يوث الري مي بيمول فا دياز زداوده ري مي بيمول صول لا دياز صول فا دياز مي بيمول دو ري ممكن نفكم ديال باغ اكزومبل هذا ممكن دينو تكماسي سيري كي الزيدان الحجاز يسا سي باغ اكزومبل كون نخدم الحجاز صورة باغ اكزومبل نخدم سي نخدم راه السي بيمول نخدم سي نعطي باغ اكزومبل كيف يبغى اللي فرق كان السي اللي فرق السي كيسا سي بيمول لا كليس دري دونك زيدان هذا نخدم السيكا لا كليس للصول دونك انا الصول دا مزوار السيكا الصول لا دياز دومينو سي بيمول مقام لا دياز لا صول فا مي بيمول فا مي بيمول ري après si bémol do ré do fa mi bémol ré par exemple نفكم ديا voilà vous allez revenir par exemple le sika par exemple نقطة غدا السيكا شو بدي قيمن الرصد ديسا دي نوت زياده شغل هاد كم ديال باغ اكزومبل نخدم الرصد نقص لابط من السيكا كيف
فا دياز لا يساد نوت زياده شغل راس ذكي الموال باغ اكزومبل دو لا غاميس دو لا كريس دو مي فا دياز دو مينور سي لا سول فا دياز مي ري دو فوالا دو مي فا دياز سول دو مينور سي لا سول فا دياز مي ري دو كنا 5 دقائق باغ اكزومبل شوف هكا كي باردون إذا الموال هلا اوكي الموال المزون اسمه سي دون سي دومينو باغ اكزومبل يقيمد رمل نغ الماء كيف ديون طبعا شو يتصبوا يتسالي ذلك دونك لا يذرم الماء باغ اكزومبل المغرب لا غيمنت دو لا كليس دو مي لا غاميس دري هكا لا غام دو بري ذاكي دري لا غاميس هكا لا كليس دو انا كومونسي سي دو هذا دو ري مي فا صول فا صول فا مي هذا هذا كم ديال باغ اكزومبل بالفا دياز مو قلت لها لا كاميرا نردكي هذا المغرب باغ اكزومبل يسالو فا مي العراق لي سو فا دياز باغ اكزومبل هذا لي سو فا دياز تشهر الفا
فوالا مخلف ديال فا وقلت له فا ديال كيما جاركا باغ اكزومبل يتواخدهم في دو ري مي فا صول لا فا لا ديال لا صول فا صول لا صول فا مي ري دو ابري لا دياز نبقى سي بيمول دو ري مي صول فا مي ري دو باغ اكزومبل باغ اكزومبل هوكي باغ اكزومبل غينا زعما لا شونسون كي دايت شو كي كان دوطو وكيساش نقصو موندور بعد ولا شو مازال انا السي حلي قنص لا غام دو مينور دونك كيتكماسي سي دو غاس قان لا غام دو مينور باسكو يسالي بيمول دياز دونك يستخدم دو مي بيمول صول دو مينور مقصود دوزيام كورد داكي سي صول دياز صول فا مي بيمول ري سي دو باغ اكزومبل تكام ديال باغ اكزومبل باغ اكزومبل شوف كيما عطم سي السحلي غير دو باسكو تواخدم ديال دو باغ اكزومبل عندنا انا مدياني باغ اكزومبل الستارة باغ اكزومبل صورة ما كم ديال غينات ما نخدم البياتي نعرس شرق الناس باغ اكزومبل لأن السيكا البياتي باغ اكزومبل السيكا هذا السيكا يتسبوني ولا لا نطيكي دونك إلا بداك باغ اكزومبل دونك إلا بداك كده يستخدم لي كار دوطون لي كار
يستخدم راه السيكا، يستخدم الكار بوطون. هذا يخمر من الماء باغ اكزومبل غيناد كيف من الماء يتنحسب البايتي باغ اكزومبل هذا. يستخدم لي دومونداكي السيكا بياتي سا السيكا تبريزونتي السيكا من المايا المغرب باغ اكزومبل المغرب هو كذا. دونك كيف كيف البياتي تبريزونتي السيكا رم المايا المغرب. الرصد تبريزونتي الموال الضوء الموال نا المزموم نا الجاركة لا تخمم بانك بلا هكا. اليوم ديري يعطيكم الصحة. قلت يزدون ما يبغى يلو.